غريب دائما انه يعني بكل حلقة اقولها ويا فنان اشتهر بالادوار الكوميدية انه حياته مليانة احداث. يعني احنا شوف الناس شو يتصورون؟ يتصورون صار انه الفنان الكوميدي هذا 24 ساعة ضحك ومتونس وكذا هاي، ولا يتفاجئون. احنا كل احنا هو يعني انا بالنتيجة انا هم بشر، انا هم دم ولحم، هم احاسيس، هم كذا. فدائما يعني اتصور اكو مواقف يعني تمو هاي. يعني انا فد يوم دا ادفن ابن اخوي. بالهذا يعني اكو ناس على ناهيتها فقره يعني طيبين على ناهيتهم. بالنجف دا ادفن ابن اخوي، اجاني يقول لي بس صوره رحم الوالدين، ويشوفني دا ابكي، يشوفني دا ابكي والله، يقول لي صوره. زين شو تسوي لها؟ ترقع بالموبايل؟ ايش سويت له؟ سويت له قلت له روح بابا مخبلك هذا اقرا من يمي. شر البلية ما يضحك يعني. اي والله شر البلية ما يضحك على حكايتك. اي والله. زين استاذ، خلينا نرجع شوية للفرح. زوجت ابنك مؤخرا وعرس حضروه هواية نجوم وفنانين. اشكر كل النجوم اللي اجوا، اشكر كل الناس اللي تواصلت وياي واللي خابروني وما تعذروا انه يجون، كان يعني سبب تصوير عندهم. اعرفهم العلم تصوير، اعرفهم انا بالمناسبة، يعرفون. بس ما شاء الله يعني صدق رفعوا راسي قدام اهلي وناسي المطربين كلهم. وكان مهرجان تحسه مو عرس، لانه كل بالضبط بالضبط هو مهرجان. اي والله.